اخوان، واحد الطريقة بغيت نشاركها معكم، راه انا مجربها وبغيت نشاركها معكم، راه مفيدة عجباتني مزيانه، بغيت نشاركها معكم حتى نتوما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الخروف تا هو راه غادي نشربو دابا ان شاء الله. هذا الخروف الصغير داك اللي كنت عزلت من النعجه الصغير كاع هو هذا، غادي نشربو الريب. المهم الاخوان، الا كنتي عندك شي بهيمة كتعطيها الماكلة وداك الشيء وبانت لك ما صحت ما والو، كتعطيها وهي باقا واقفة في بلاصتها، ونتاكد بان راه خاصها الدواء، خاصك ضروري دير لها شي حل داويها ولا دير لها شي حاجة. حيتاش تقريبا هنايا كاينه واحد 70، عرفتي شحال كنعطيها ديال العلف في النهار؟ تقريبا كياكلوا بالا ديال ال fourrage في النهار، وقول جوج خنشات ديال l'agneau وشي نص خنشه ديال التخليطه، ومن النتيجة والو، خروف ما بان ليا باقي في بلاصتو ما تبدلش. قلت راه نشربو ان شاء الله اورافيك ونشوف تاني واش غيتبدل. الا ما تبدلش غنعاود تاني ندق ليه ايفوميك. المهم الاخوان، الطريقة ديال الدواء ديال هذا راه بالنسبة لهذا صغير راه غير تقريبا بحال هذا هو 5 سنتيم، هذا هادو اللي بالغين شوية 8، بحال هذا هو 8 سنتيم كافيه، حيتاش راه قاصح بزاف. بحال هذاك راه هو اللي وجهو كحل، ها هو هذاك 9 سنتيم 10 تا هو. المهم كتلعب عند 10 ولتحت، بالنسبة لهادو 10 ولتحت، مكايناش 15 ولا 20 ولا، كاينه 10 ولتحت، 10 سنتيم 8 9 5 صافي، والتغادي معاهم. المهم الاخوان نداويهم وغنشوفوا النتيجة تا هما واش فيهم السين تا ولا لا، نشوفوا تا هما واش غيلوحوا شي حاجة. عرفتي شحال غتعمر؟ غتعمر دير جوج سراقات، وحده غتعمر فيها 8 سنتيم، وحده غتعمر فيها 10، دير كاع 3، وحده غتعمر فيها 5. 5 8 10. اللي قلت لك مد ليا مد ليا. يعني ما بقى واحد ماشي الدواء، واحد او شو داير على الحيط، او شدو ها هو تا هو. هاي ديالها سد باقي شي واحد هنا سد. هذا فين واحد؟ سير. المهم الاخوان، من بعد ما دازت 12 ساعة جيت كنراقبو دابا هنايا، الحمد لله ما فيش السين تاع الخروف هذا، ما لاحاش، يعني راه ما فيش، باقي صغير ما غتكونش فيه تقريبا. اللعيبة ديالو هي هذه باش تعرف الدواء راه خدم، دار خدمته، تلقاه في الزريبه بحال هذا الشكل هذا. دابا الدواء راه خدم، خدام، راه عاطي المفعول ديالو. ملي كتدخل الزريبه وتلقى فيها. بحال شكل la diarrhée، ولكن غيكون عاقد، ميكونش بحال الماء، يكون داكشي عاقد بحال هاد الشكل هذا. هو عرف الدواء راه عطى المفعول ديالو، راه باقي ما عطيتوش الماء وباقي ما عطيتوش الماكلة، يعني راه ساد عليه الماء من الايام داك المجور. شوفوا هنا هاتا عاوتاني، ها هو شي الدواء راه خدام، عزكم الله، الدواء راه مزيان، عطى المفعول ديالو، خدم. بالنسبة لهذا اللي خارط ها هو راه غيصح. المهم هذه هي النتيجة ديال الدواء، راه بحال هكا اللي بغى يراقب البهيم وداكشي ويداوي راه مزيان. المهم الاخوان من بعد ما داويتو لحقات العشية، ها هو كياكل، ما بغيتش نعطيه démarrage حيتاش démarrage مع الدواء كيدير la diarrhée، يبدا يطوش. عطيتو التخليطه هي راه مخلطه مريقله، اخرين راهما. واحد الطريقة الاخوان، واحد الخطا راه لا دارو شي واحد راه مشى ليه الدواء zéro وغادا تكرفص ليه الغلم بزاف. بالنسبة الى داويتي الماء غادي تسبق ليهم واحد الحاجة هي الاولى، وهو عندك التبن ولا ال fourrage. التبن ولا ال fourrage غادي تسبقوا ليهم تقريبا بواحد ساعة ديال الوقت، غادي تسبق ليهم ال fourrage ياكلوه، كيدور ليهم الكرش ديالهم باش تنشف من داك الدواء، عادة باش يمكن لك تعطيهم العلف، ومن بعد العلف عاد الماء. انا راه باقي ما عطيتهمش الماء دابا، حابسوا عليهم، وراه كنجرب الطريقة هذه. واحد النهار داويت الغلم وسبقت ليها الماء هو الاول، عرفتي كي ولات حالت هذيك الغلم، ضربت السماط وبقات كطوش وكرشها ولات تقلقل بالماء وما بقاش بغات تاكل، سدت ليها الشهية وتكرفصت ديال بصح. هي الاخوان حاجة وحده ننصحكم بها، داويتي الغلم حيد عليها الماء وما تعطيش ليها نهائيا حتى تاكل التبن ولا ال fourrage اللي عندك، التبن ولا ال fourrage، فصل التبن وال fourrage اللي عندك غتعطيه ليها تتنشف الكرش ديالها، نشف عاد يمكن لك تعطيها العلف وتطلق ليها الماء ديك الساعات على خاطرها. اما الا عطيتيها، الا داويتيها سبقتي ليها الماء هو الاول، غتكرفص الغلم ديال بصح. واش منك يا طواش، واش منك يا الغلمه هي غادا داخله الزريبه ديالها، حيتاش كنخرجها لواحد الزريبه اخرى برا. المهم الاخوان هاد النصيحة رانا مجربه وشاركتها معاكم، وعطيونا رايكم في هذا التومه. يلا بسلام عليكم الاخوان، نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا للجميع.